بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنبدأ الانجينيرينج ايكونومي في الباوربوينت نمرة 5 إن شاء الله. هتتضمن أول حاجة هنبتدي بالمصطلحات بتاعت الأسيتس والديبريشيشن واليوسفول لايف والسالفج والأنم والبوك فاليو. نمرة 2 ديبريشيشن and how to measure، إزاي نحسب الطريقة بتاعت depreciation. كلمة assets دي من الكلمات اللي بنقابلها. ايه موضوع الاسيتس؟ اللي هي الأصول. الأصول تنقسم إلى قسمين حسب ما جماعة المحاسبين بيقولوا: current assets اللي هي الحاضرة أو الموجودة، أو fixed assets اللي هي الأصول الثابتة. الأصول الثابتة زي ما حضراتكم عارفين تشمل الأرض، واحد عنده أرض فتعتبر من الأصول الثابتة، أو مبنى أو معدات أو أثاث furniture أو سيارات vehicles. دي الأصول الثابتة. الأصول الحاضرة عنده أو ما عندوش، عنده نقد فعنده كاش، account receivable حساب عميل، عنده فلوس في حساب العميل، يعني الأول كان عنده كاش أو عنده حساب. notes receivable عنده مذكرة استحقاق قبض يروح يصرفها من حتة تانية، فتعتبر إن هي يملكها current حاضرة دلوقتي، ممكن ما تكونش موجودة بعد كده. marketable securities اللي هي الأوراق المالية المستحقة للتحويل للنقد. ماتيريال اللي هي البضاعة، سبلايز التجهيزات، انفنتوري اللي هو المخزون السلعي، والبريبيد اكاونتس الحاجات اللي هو حصل عليها قبل كده، زي مثلا الداون بيمنت. بتخش في مشروع بتديله خطاب ضمان فبيديك دفعة مقدمة، فهي دفعة مقدمة. او بريبيد رنت ايجار مدفوع مسبق، او بريبيد انشورنس اللي هو تأمين مدفوع مقدما. دي بس مجرد شرح للمصطلحات. ايه هو الديبريشيشن اكسبنس؟ ايه هو الديبريشيشن؟ هو تناقص القيمة بعد انقضاء المدة. فبيقول لك depreciation expense is the allocated portion of the cost of the company fixed assets. يبقى اصبحنا متجهين للفيكسد assets اللي مرت فيما عدا اللاند. That is appropriate for the accounting period indicated on the company income statement. في الشركة المحاسبين بيعملوا الشهادة بتاعت الستيتمنت بتاعت الدخل. فبيقول لك if a company had paid 2,400,000 for its office building، عملت بيلدينج ودفعت 2,400,000 فيما عدا الأرض، and the building has an estimated useful life of 40 سنة، عنده تاريخ للاستخدام قدر ب40 سنة. each monthly income statement will report straight line depreciation expenses of 5,000 for 480 month. يبقى انت كأن هتهلك هذه القيمة على 40 سنة اللي هم 480. فلو قسمت ال 2,400,000 على 48 مانث يديك 5,000. هو تناقص في القيمة بتاعة المانثلي انكم، بتاعة الانكم العائد بتاعه. However, the allocated cost of the fixed assets used in manufacturing will be part of the manufacturing overhead. دخل بقى في قصة الاوفرهيد والحاجات. دخلنا في موضوع جديد وهو اليوسفول لايف. Useful life is an estimate of the average number of years an asset is considered usable before its value is fully depreciated. القيمة الصالحة للاستعمال قبل أن تتهالك في النهاية أو بتدي مبلغ بسيط. الفترة بتاعت الاستهلاك دي مدتها قد إيه؟ ده الاصطلاح اللي بيسموه useful life. طيب، في جدول جبته عن طريق الإنترنت إن هو إيه هي اليوسفول لايف بالنسبة لعناصر مختلفة. فقال لك الماشينري والاكويبمنت، المعدات 5 سنين، ماشينري اند اكويبمنت فور كمبيوتر 5 سنين، اللايسنسد فيهيكلز المرخصة السيارات او المركبات المرخصة، جنرال اوتوموبايل 8 سنين، الماشينري والاكويبمنت ساينس اند انجينيرنج اكويبمنت 10 سنين اطول شوية، وهكذا. لاند امبروفمنت تحسينات الارض انه بيعمل حواليها فنسينج سور يبقى 20 سنة. ماشينري اند اكويبمنت بلاي جراوند ستراكشر 20 سنة. ده الجدول بتاع اليوسفول. ايه موضوع بقى السالفج؟ معنى ايه سالفج؟ سالفج اللي هي بالبلدي كده التخريدة، خردة.
ان الحاجة بتبقى خردة، او باصطلاحين بنقول قيمة التصفية او قيمة التخريدة. salvage value is the estimated value that the owner is paid when the item is sold at the end of useful life. لو واحد عايز ياخد الخردة دي فهي القيمة النهائية للشيء اللي المالك كان عنده بعد انتهاء عمره. The value is used to determine annual depreciation، ويتم ده عنصر من عناصر حساب الانيوال ديبريشيشن اللي هو التصفية السنوية، قيمة التصفية السنوية في المعادلات اللي بيستخدمها عشان يحسب التصفية، بيحتاج قيمة السالفج ده. salvage value is used to calculate depreciation expenses on the tax return. عندهم حاجات اسمها tax return، انه خصم الضرائب والحاجات. The value is based on the estimate of assets value and the value to be determined. تمام. كلمة بقى غريبة اسمها annum، وايه حكاية الانم ده؟ what does per annum means؟ هتلاقيها حضراتكم في المسائل بيقول لك annum. per annum means yearly or annually، هو سنة. For example, if the business charges the customer 1.5% per month on any unpaid balance، the per annum rate is 18%. يعني هو annual بس بيسموه annum. The per annum rate was the result of 1.5 في 12 month في الير. هو بيقول لك انه ال 18% هي عبارة عن 1.5 per month لمدة سنة. book value اللي هي القيمة الدفترية. The book value of the assets is equal to the carrying value on the balance sheet and is calculated by netting the asset against accumulated depreciation. القيمة الدفترية الحاجة انت اشتريت القيمة البدائية اللي هي اشتريت حاجة مثلا ب10,000، بعد سنة يبتدي يعمل لها depreciation. لو عايز تهلكها مثلا على 5 سنين يبقى القيمة الدفترية بعد سنة بتساوي قيمة الشراء ناقص قيمة depreciation أو قيمة الاستهلاك بعد مضي سنة، فبيطلق عليها book value. في تعريف تاني بيقول لك book value is also the net assets value of the company calculated total assets minus intangible assets patent goodwill and liabilities. دخلنا بقى في موضوع تاني اسمه intangible assets. الانتانجيبل assets اللي هي الأصول المعنوية. الشركات ساعات بيبقى عندها أصول معنوية ده براءات الاختراع، الباتنتس والجودويل اللي هي السمعة التجارية. هنستكمل المرة الجاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.